قبل مشاهدة الفيديو لا تنسوا تفعيل الترجمة. السلام عليكم، واش راكم شوية؟ ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم جيناكم في الجزء الثاني من سلسلة جرائم قتل غامضة. اذا يعجبكم هذا النوع من الفيديوهات ديروا جام باش نكثروا منهم، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وتابعوني انستغرام تلقاوه في الوصف، واتركوا لنا تعليق. خليكم مع الانترو. Hey, chill, I'm still going. Ride in the Maserati, catch a body, she a hottie, call her shawty, look like a Barbie, catch her like Cardi, throw a party with your mommy, I can tell that she want me cause I'm so... القضية الأولى هي قضية زهرة الأضالية السوداء. في 25 جونفي 1947 لقاو جثة تاع امرأة مقطعة الأوصال في قطعة أرض مهجورة في منطقة ليمارك بارك في لوس أنجلوس في الولايات المتحدة. ولشدة بشاعة المظهر اعتقدت المرأة الأولى اللي لقت الجثة باللي راهي قدام بوبية عرض ملابس مفككة. كانت الجثة ما فيها حتى قطرة دم، وكانت تبان مغسولة، وكان على وجهها جرح غائر يمتد من الفم إلى الأذنين. راحوا حطوا الأطراف السفلية والعلوية للجسم على بعد 30 سنتيم عن بعضهم البعض، وحطوا اليدين فوق الراس والسيقان منفرجة، وحطوا الأمعاء تحت الفخذين. جاءوا السلطات وطوقت ساحة الجريمة، ومن بعد تعرفوا على صاحبة الجثة وهي طفلة تبلغ من العمر 22 سنة، يسموها إليزابيث ستورت، وكانت ممثلة اشتهرت بالأضالية السوداء التي كانت توعد عميل مبيعات محلي متزوج. موراها ب6 أيام من اكتشاف الجثة في 21 جونفي تلقى رئيس جريدة لوس أنجلوس إكسامينز وهو جيمس ريكشاردسون اتصالا مجهولا. قالوا فيه المتصل باللي راح بعت لك مجموعة من الذكريات. 26 جونفي وصلته رسالة مكتوب فيها: إليكم الحقيقة، راح نسلم روحي نهار الأربعاء 29 جونفي على الساعة 10 الصباح. خلاص كرهت متمسخر بالشرطة، منتقم الأضالية السوداء. وزاد كتب فيها البلاصة اللي راح يسلم فيها روحه. سناو الشرطة في هذيك البلاصة وما بانش، زاد تمسخر بيهم. وفي نفس النهار وصلتهم رسالة قال لهم بدلت رأيي، كان قتل الأضالية مبرر. على مر سنوات قامت شرطة باستجواب بزاف من المشتبه فيهم في قتل الآنسة إليزابيث ستورت، مي حتى يومنا هذا واحد ما عرف شكون قتلها وما حكموش. وتبقى هذه القضية واحدة من أكثر القضايا غموضا في الولايات المتحدة. قضية الزوجة، قضية جريمتي صندوق الثلج. في 23 جوان 1965 قامت دورية شرطة هيوستن بزيارة دورية لدار تاع زوج مسنين، فريد وإدرينا روجز. لقاو الدار فارغة. كي كانوا رايحين واحد فيهم ضرب طلة على الفريجيدر وقال: تشارلز بلورك أحد رجال الدورية اللي كان حاضر هذاك النهار. فتحت الفريجيدار ولقيت غير اللحم مكدس. قال صاحبه اللي كان معاه باللي كشغل واحد بحلوف وما كانوش على بالي جثث بشرية مقطعة. غير كي جا راح يغلقوا الفريجيدار شافوا راس في صندوق الخضروات. مور ما داروا رجال الشرطة تحقيقات عرفوا باللي فريد وإدرينا ماتوا قبل سمانة من اكتشاف جثة تاعهم، وحطوهم موراها في الفريجيدار. وبين التقارير باللي الزوجة إدوينا تعرضت لضرب مبرح قبل ما يطلقوا عليها النار. بينما تعرض راس فريد لسحق، ولقاو الأحشاء تاعو في المرحاض تاع الدار حاشاكم قبل ما
ما حكموش مرتكب هذه الجريمة، ولكن مشتبه رئيسي هو وليدهم تشارلز اللي كان في عمره 43 في هذاك الوقت. حوسوا عليه باش يستوجبوه وما لقاوهش، غير ان شخصين من هيوستن قالوا باللي قدروا يفكوا لغز القضية، وهم الزوجان هيو ومارتال غارديني. على حساب الزوجان غارديني، كان تشارلز اللي يخدم خبير جيوفيزيائي يتعرض للإساءة على المستوى العاطفي والجسدي من قبل والديه ملي كان صغير، ووالديه كانوا عايشين في دار تاعو يعني ملكه، وكانوا يستغلوا في دراهمه واسمه في الحصول على قروض ويشروا حوايج خاصة. وهنايا يظن الزوجان غارديني باللي كره من سوء المعاملة وكره من الاستغلال، وهنا قرر باش يقتلهم بصفة نهائية. مور مقتلهم قالوا الزوجين غارديني باللي يكون هرب للمكسيك ولا مناطق أخرى في جنوب أمريكا. لقد وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم ونتمنى تنشروا الفيديو، وهذا ما كان. بيس.